بوسة من غير أي سبب، حضن مفاجئ، يا سلام بقى، يا سلام لو جوزك جاي من الشغل كده ويقول لك حاسس ان رقبتي واقفه كده ولا كتفي تعبني، وتقولي له تعالى هعمل لك شويه مساج ضيعوا لك كل التعب ده. ولا مراتك كده جايه تقعد جنبك على السرير، يا رجلي مش قادره، انا النهارده عملت شغل كتير قوي، تقوم انت قاعد كده وتبدأ تعمل لها تدليك لرجلها. يا على الحاجات البسيطة اللي مش هتاخد مننا لا وقت ولا جهد ولا أي حاجة ولا فلوس، ومع ذلك هتخلي حياتنا سعيدة جدا. يا سلام كده لو بتتخانقوا وفي وسط الخناقة قمت واخد مراتك كده في حضنك وقايلها اهدي بس انت متعصبة ليه، اهدي، تاخد عينيها بقى بعد كده، بجد والله هتاخد عينيها بعد كده. لكن تقول لها انت قلتي وانا قلت، صدقني اسمع كلامي وانت بقى حضرتك، علشان بقى تحاولي تقنعيه بالمنطق، وفاكر لما عملت كذا، وفاكر السنة اللي فاتت، وفاكر اول امبارح. لا، استني بقى، استني المأساة الأكتر اللي هيعملها والمشاكل الأكتر اللي هيعملها. لكن تعملي إيه؟ تقومي قايله له مثلا عارف الأكلة الفلانية اللي أنت بتحبها اللي أنا دايما بكسل أعملها، أنا بقى أعمل لك بكرة الأكلة دي، بس إيه هعملها لك بمزاج، تحب بقى أحط لك جنبها رز ولا كذا مثلا يعني. بس كده، بعدها بقى بشوية قولوا له إيه رأيك نعمل كذا، الحاجة اللي أنت عايزاها. انا بغششكم، بغششكم، اسمعوا كلامي، انا بغششكم اهو. او انت حضرتك بقى وانت قاعد كده بقول لك ايه، ما تيجي نخرج نتمشى شويه، وبعد كده والله لو عامل معاها ايه هتنسى كل اللي انت عامله معاها. يا جماعة، ربنا سبحانه وتعالى صارف لينا حاجات كتير قوي نستخدمها تدينا سعادة وتدينا انبساط وتدينا ود وسكن مع بعض كأزواج، بس احنا اللي مش بنستخدمها، بس احنا اللي بنتبطر عليها وفاكرينها انها حاجة عادية. لا لا لا، ده والله لو عملت معاه ايه مش هتبطل زن، او مش هتبطل ان هي كل شوية تزعل. والله لو عملت له ايه عمره ما بتفرق معاه. لأ، لو ما فرقتش معاها ولا فرقت معاه يبقى هما اللي ناس مش كويسة، يبقى هما اللي بني آدمين مش أسوياء. وساعتها لازم نفكر كويس نتعامل ازاي مع الشخصية اللي مش طبيعية دي اللي معانا. الأصل في الزواج هو إن نبقى ونس وسكن ونقف جنب بعض والحاجات الجامدة الكبيرة دي، لكن كمان ندلع بعض ونفرح بعض ونهزر مع بعض ونتفسح مع بعض. الزوج يحس إن زوجته دي هي صاحبه واللي ممكن يقول معاه كل حاجة. الزوجة كمان تحس إن زوجها ده هو الصديق والصاحب واللي بتقعد تهزر معاه. ده الأساس يا جماعة. بلاش نخلي أصدقاء ليهم طريقة تعامل اللي في البيت، سواء الزوج أو الزوجة ليهم طريقة تعامل تانية، هي دي اللي بتبوظ بيوتنا. استقيموا يرحمكم الله.